حبيباتي العزاز، على بها la décoration كي يكون les gâteaux décorés نحسبوهم غاليين parce que نجوزو الوقت parfois في la décoration اكثر من اللي نجوزو وحنا نخدمو في ال gâteau. Donc la finition تتطلب وقت كبير بزاف، على هذيك الكاطو يكون من داك شوية غالي. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا عندي un biberon، نقدر نخليه هكذايا، mais la cliente ما حبتوش هكذا، حبت نعملها le doré. Donc ترفدوا حبه بحبه باش تعملوا le doré غير هنايا كيما راكم تشوفوا، يعني عينكم يحوالوا وواحد la concentration ما نحكيلكمش عليها، et surtout الوقت. Donc رانا نبيعوا لكم في الوقت نتاعنا ماشي غير في les ingrédients. الله يرضى عليكم باش نكون claire، وهذه حالتي وحاله الحلواجيات اللي يعانيو بزاف من كلمة c'est cher، c'est cher، c'est cher. C'est bon، ارواحوا تشوفوا معايا.